فيلا مستقلة ذكية بتشطيب جودة عالية سوبر ديلوكس، مستعملين مواد درجة أولى، فيها جميع الخدمات من المسبح وحمام تركي وساونا ومواقف مفتوحة ومصعد، بالإضافة إلى حديقة جميلة جدا، وعن بعد 200 متر من البحر. خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله، معكم عبد الفتاح عشكن. الفيلا اللي هنصورها اليوم مساحة الأرض 400 متر مربع، مساحة البناء مع الأدوار الصافية 420 متر مربع. طيب خلينا نصور لكم الفيلا الآن من الداخل ونطلع فوق. طبعا ستة غرف وصالتين ونظام ذكي، وفي عندنا أسانسير. طبعا في الدور اللي احنا فيه يعتبر دور أرضي، تحتنا فيه بدروم، في عندنا مسبح مفتوح، في عندنا باب للمسبح، من هنا تقدر تخرج للمسبح والحديقة، والباب الرئيسي من هنا. طبعا شايفين مساحة الصالون ما شاء الله تبارك الله، مساحة واسعة جدا، اللي محلي الصالون كله قزاز. هنا مكان التلفزيون، الدولاب. في عندنا كمان المطبخ، خلينا نصور لكم المطبخ. المطبخ يعتبر نص مفتوح، يعني مقفل من كل الأماكن بس مفتوح للصالة من هنا، يعني شيء بسيط. في عندنا مخرج للحديقة من المطبخ، وزي ما انتم شايفين دواليب بلون جميل. التشطيب في هذا الفيلا جدا جميلة. عندنا هنا الغاز واصل من الحكومة، يعني الغاز الطبيعي واصل من الحكومة، يعني انت تيجي هنا كل شيء جاهز، فقط تاخذ الغاز والماء والكهرباء باسمك، تقدر تسكن. الآن خلصنا الصالون والمطبخ، تعالوا نوريكم المدخل. مدخل الفيلا الباب الرئيسي من هنا. أول ما نخش عندنا هنا في دولاب للأحذية والجاكيتات، الله يكرمكم، وعندنا دورات مياه ودولاب كمان قدامنا، وفي عندنا أسانسير. طبعا نظام الفيلا نظام ذكي جدا، يعني فيلا ذكية هذه يعتبر. تقدر تتحكم للأنوار، تقدر تتحكم لأي شيء من هنا. غير كذا تقدر تتحكم بجوالك للكاميرات والأنوار وكل شيء تقدر تتحكم، يعني نظام فيلا ذكية. إذا ملاحظين الدرج حاطين خشب جيد. في عندنا هنا لمبات بنظام حساسات، يعني إذا أنت ما تمشي في الدرج ما هيتولع اللمبة. والآن نصور لكم البودروم. في البودروم عندنا في غرفة غسيل وحمام تركي ساونا، وفي عندنا غرفة الطاقة. زي ما انتم ملاحظين هنا حاطين دولاب، عشان انت اذا بعد ما تغسل ملابسك تقدر تكوي ملابسك، تحطه هنا تعلقه بعدين تطلعه فوق. هذه حمام تركي حق الفيلا، زي ما انتم شايفين ما شاء الله المساحة كمان جيد، يعني حمام تركي مناسبة للفيلا. غرفة سونا ما شاء الله، زي ما انتم شايفين المساحة برضو مناسبة للفيلا، يعني مساحة كبيرة. دوران مياه متكاملة في البودروم. نقدر نطلع على الأدوار اللي فوق بالمصعد. الآن احنا في الدور الأول، زي ما انتم ملاحظين حاطين دولاب في الدور الأول وأجهزة التحكم لكامل الفيلا من الدور الأول. في عندنا هنا غرفتين وغرفة النوم الرئيسية ودورتين مياه. الآن نصور لكم غرفتين فرعيتين غير غرفة النوم الرئيسية في الدور الأول. زي ما انتم شايفين بالنسبة لإطلالات الغرفة يعتبر جزئية للبحر، وفي عندهم بلكونة مشتركة للغرف. زي ما انتم شايفين حاطين باب كمان للبلكونة من هذه الغرفة كبيرة. البلكونة المشتركة بين الغرفتين في دور الأول، زي ما انتم شايفين ما شاء الله المساحة كبيرة جدا، يعني لستة سبع أشخاص بالراحة مع الطاولة. دورة المياه الرئيسية في دور الأول بكامل الخدمات. غرفة النوم الرئيسية مساحة ممتازة مع دورة مياه خاصة لغرفة النوم الرئيسية بالإضافة إلى بلكون. دورات مياه لغرفة النوم الرئيسية زي ما انتم شايفين ألوان الدولاب والسيراميك، يعني والمساحة جدا جيدة في غرفة النوم الرئيسية. الدور الثاني من الفيلا زي ما انتم شايفين في عندنا دولاب، برضو شاشة التحكم من عندنا. في عندنا غرفتين، غرفة النوم الرئيسية وغرفة فرعية. في الغرفتين في عندنا دورات المياه خاصة لهم. غرفة النوم الرئيسية في الفيلا في دور الثاني. زي ما انتم شايفين ما شاء الله تبارك الله، ما ادري اتكلم عن المساحة ولا اتكلم عن التشطيب ولا اتكلم عن الديكور. هنا عندنا الدولاب يتسلم مع الفيلا. في عندنا غرفة تغيير الملابس، كل شيء تشوفوه في الفيديو هتتسلم، لأن الفيلا مستقلة جاهزة للسكن. في عندنا بلكونة كبيرة. غرفة النوم الرئيسية برضو إطلال على البحر. غرفة تغيير الملابس
هيكون مجهزة زي كده خلاص. بالنسبة للأبواب تقدر تلعب من هنا، خلاص تسكر. هذه غرفة تبديل الملابس. وتعالوا نشوفوا مع بعض دورات المياه لغرفة النوم الرئيسية. دورات المياه خاصة لغرفة النوم الرئيسية في الفيلا شيء جدا جدا فخم. في عندنا جاكوزي، عندنا دولاب بالأخشاب، عندنا مكان جلوس، تعليق الملابس، مروش. شوفوا الديكورات ورق جدار، شوفوا الألوان ما شاء الله تبارك الله، صراحة مبدعين في الشغل، أبدعوا صراحة. الغرفة الفرعية في الدور الثاني من الفيلا مع دورات مياه خاصة للغرفة والبلكونة. تفصيل دورات المياه والغرفة في هذا الدور نفس التفصيل في الدور الأول من ناحية دورات المياه والبلكونة، نفس الأحجام تقريبا. وصلنا لآخر دور. آخر دور زي ما انتم شايفين في عندنا جهاز حاطينه في كل دور عشان الفيلا زي ما قلت لكم ذكية. صالون كبير، بلكونة، عندنا مصعد. إذا انتم ركزتوا ما شاء الله من البودروم إلين آخر دور على المصعد شغال ما شاء الله. الدولاب نقلوه هنا في كل الأدوار، كان على طول مقابل الدرج. وفي عندنا هنا دورات مياه لآخر دور غير المروش، كل شيء موجود. بالنسبة للمطبخ مجهزين المطبخ. يعني أنا شفت في أغلب الفلل ما في عندنا مكان للثلاجة، ما في عندنا مكان مثلا دواليب زي كذا للفرن، بس هنا في آخر دور مجهزين المطبخ بالكامل تقريبا. تعالوا الآن نشوف البلكونة. إذا أنتم لاحظتوا كمان تمديدات المكيف في كل مكان موجود، تمديدات المكيف في كل مكان موجود. مساحة الصالون جدا كبيرة. يبقى لنا دحين نصور لكم البلكونة. بلكونة آخر دور ما شاء الله تبارك الله، بلكونة جدا كبيرة، إطلالات بحرية للبحر زي ما انتم شايفين قدامنا. خلاص يعني يعتبر ما في أرض فاضي، غير كذا بقربنا للبحر ما يقدر يبنوا أدوار جدا عالية، وأصلا ما في أرض فاضي، يعني ما حد يقدر يغطي عليك إطلالة البحرية في البلكونة. في عندنا هنا مخزنين فقط إذا تبغى تخزن حاجاتك، شيء مكان صغير جدا. بالنسبة لآخر دور إذا أنتم ملاحظين الميلان مو مرة منزلينه تحت، يعني ميلان يعتبر جيد مرتفع شوية. كذا نكون خلصنا من تصوير الفيلا المستقلة. صراحة جودة جدا ممتازة. إذا أنتم أكيد شفتوا في الفيديو يعني الجودة ما يحتاج أتكلم عنه، جدا ممتازة، ألوان جدا جميلة. إذا عندكم أي أسئلة أو استفسارات تحصلوا كل معلوماتنا في صندوق الوصف، وأيضا سعر الفيلا تحصلوه في صندوق الوصف. كذا نكون خلصنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.